تصحيح. يقول بعض المغرر بهم إن عناصر داعش والقاعدة لا يرتجلون المنهج الذي هم عليه، بل هم أهل حجة وبرهان، وأنهم أصدق من غيرهم لهجة وأبعد عن المطامع والتهم، ولا تحركهم السياسات ولا المداهنات ولا مصانعة الحكام ومصالحهم. ويجاب عليهم بالآتي: أولاً، ليس هناك دليل استدلوا به إلا تم إسقاطه بالحجج الشرعية والعقلية، حيث تم تتبع شبهاتهم ومزاعمهم وأوهامهم ومغالطاتهم وبيان بطلانها. ويعرف كل من اطلع على سيرة من تصدى من أهل العلم لإطراحات أولئك الضلال أنهم أوسع علما وأبعد نظرا وحكمة وأنقى سجلا من لفيف داعش والقاعدة، وأنه لا صالح لأولئك الأخيار سوى بيان الحق ونصح الجميع والاحتساب على مزالق الإرهاب. ثانيا، أهل العلم والإيمان برسوخ علمهم وحسن فهمهم وحكمتهم يوازنون بين المصالح والمفاسد، ويقرؤون سياق عصرهم القراءة الصحيحة، مقدرين ما فيه صالح الجميع، والبعد عن المجازفات بفتنها وشرورها ومآلاتها التي حذر الإسلام منها. وهم بفقههم الصحيح قربوا الدين الحق للخلق، فكانوا على هدي نبيهم صلى الله عليه وسلم، حيث قال الله تعالى فيه: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. وليس أمام الضلال العلمي والفكري بعد نسف نظرياته بأدلة الشريعة وقواعدها وصحيح تأويلها إلا باطل التهم. وقد قال الله تعالى: ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا.